هي بكيفكم تردون تطوها سالفة المهر لا تبدي سدوها ما كبرت بلاش الكل نخل فلاح عقب ما رطبت تردون تحوها لا تعبون حتى من تزوجوها الحمامة الزاجل ترد لو انهدوها سألوا اخواتها لو منها رادن شيء اذا مو بي تحلف ما يصدقوها انكشف مفتاحها يعرفولها من الضوج الرادة وتبتسم بي يذكروها نكرت قبالهم لكن دروا كذاب من سلموا علي بعيوني شافوها اهلها خباب وقفوا حرس يم العين خافن بيه تحلم ما يخلوها شاهو انت ابوها اسألها قلها شبيك اعرف رايها من تحكي سمعوها قالوا لك نريد بنيتك ورضيت حسبال الرجل لو قال قبعوها ابكي وياي للمثلي ابكي وياي للمثل البشي معذور انا الحبل بت بس غيره اخذوها وصل بيها الترف تروي عبالك ماي اذا رادوا سقي للقاع يشفوها ووصلت غيرتي وياها تعرف وين اغطي خيالها خايف يشوفوها عرفت ما راضيه وزعلانه وتحبني من طاح الدمع من قام يرسمني ما تبكي عليها الناس تسألني جا هذا شنو المبلل بردني انا لو ما الفراق الماخذك مني فن الشيب هذا قدر يوصلني امي تلم صورها وتجي تقابلني لان تدري الصور تقدر تطيبني المسير علي ما يفتهم مني لأن ينبيتها الصفنات تاخذني شد عيونها ووقفوني بين رجال وسألوها علي تقدر تميزني أنا أدري الأحبها معدلة وأنبيت إذا مشوفني شمني هل ضموا صورها ظنهم ارتاحت الصور توجعني بس الذكرى تلكمني مشت ومن العصر قمت استعد للنوم منو اللي يستاهل اسهر من مشت عني منو اللي يستاهل اسهر من مشت عني افرض لو متت تتوقع يخلصون انا مثل البذور اطلع من الطمني أنا مثل البذور أطلع من الطمني سلامتكم.